سارة حبيبتي، شكرا على المكياج، بس اني اهلي ما يقبلون استعمله. يلا بس راح اجربه. ايش ضميتي ورا ايدك؟ ما ضميت شيء، ما ضميت شيء. شنو هاي الحمراء؟ بس كذا. المن دا تتمكيجين؟ ما اتمكيج. ويا من تريدين طلعين؟ والله العظيم ما عندي شيء، والله انا اعلمك. ما عندي شيء. اوقف اوقف، هاي شنو هاي؟ وين طالعه؟ شنو هاي الحمراء؟ ماكو طالعه، امشي طبي. يا حلوة، اني حلوة. خالف روحي، انت مو زينة. لا نور، اني زينة، انت تعرفيني؟ انت مو زينة، كلهم يقولون عليك مو زينة، انت مو زينة. لا نور والله اني زينة، انت تعرفيني؟ اقول لك انت مو زينة، انت وحدة مو شريفة. لا أنا شوفيني حلوة والله احب. انت لا ما تحبيني، انت اصلا ما حد يحبك، من يحبك؟ هم اهلك يضربوك من الصبح لليل، ما حد يحبك، انت ما حد. مو جاي يأذوك، جاي يضربوك. شوفي شوفي هاي شوفي، هاي زينة، هاي زينة، شوفي أنا حلوة. انتي مو زينة حبابة، بس انتي لا تقولي لي هيك. لا أقول لك، إيه أقول لك، أقول لك زين، انتي وحدة مو زينة، فهمتي؟ انتي وحدة مو شريفة، هم يقولون عليك انتي مو زينة. أنا مو زينة، زينة، لا انتي مو زينة. أنا مو زينة، أنا مو زينة، أنا مو زينة. ليش ما حبوني؟ ليش يكرهوني؟ بس أعلمهم شلون أنا مو زينة. ألو، أنا سارة أعطتني رقمك. صدق تحكي؟